طفونا للدفة تدري أين، ولا أوتونا بشتمة والمركب سكران. يا إنانا كيف نعود لأوروك وقد دمرها الطوفان؟ تتهادى فينا اللجة تلو اللجة، شطعان تطوي شطعان. ما كنا نحسب أن المنفى سيطول، ورحلتنا لم تجني غير الخسران. فتعالي يكون الشعر لنا وطنا، والحب الناي الكأس، وما أجملها من أوطان، بل ما أبدعها ما أوسعها من أوطان. العراق عندما الأرض كورها الرب بين يديه، وزع فيها اللغات، النبات، الطغاة، الغزاة، الحروب، الطيوب، الخطوط، الحظوظ، اللقاء والفراق، وقسم فيها السواد، العباد، البلاد، البلايا، الوصايا، الجناس، الحواس، طباق، اكتسرت روحه غصة فكان العراق.